رجعنا لكم في الجزء الثاني لازم ضيفي الرئيسي كما كنت ذكرت في بداية الحصة باش يكون سيد وزير الطاقة والمناجم والطاقات المتجددة السيد خالد قدور. دونك حديثنا باش يكون حول أهم المشاريع الكبرى المبرمجة واللي في طور الإنجاز حاليا بالوزارة، وأيضا التطرق لأبرز المؤشرات والأرقام الحديثة اللي تهم وزارة الطاقة والمناجم والطاقات المتجددة، وأيضا باش نحكيو على طرح لأهم مشاكل قطاع الطاقة في تونس والمحروقات، وأيضا ملف الانتدابات. تنجموا تواصلوا معنا من توا على صفحتنا على أكسجين تونيزي على الفيسبوك، أو على تويتر هاشتاج راديو أكسجين، أو عبر الهاتف تنجموا تخليوا الأسئلة متاعكم عن زينب 31 10 80 90 أو 53 53 51 53. اللي ما يعرفش سي خالد قدور هو مهندس، هو تحصل على الدكتوراه دولة في مجالات الاستراتيجيات والتنظيم والإشراف من معهد الفنون والحرف بباريس، وأيضا على شهادة المعهد الوطني للدفاع بواشنطن، وشهادة الدراسات الاستراتيجية حول إفريقيا بمدينة ميلانو الإيطالية، وأيضا دبلوم مهندس للإنتاج المحروقات من المعهد الوطني لمحروقات الكيمياء بالجزائر. وتجدر الإشارة أنه سي خالد قدور وزير الطاقة والمناجم والطاقات المتجددة هو أصيل ولاية قفصة، ويشرف على العديد من الدراسات في مجال المشاريع الاستراتيجية حول الطاقة والمحروقات بالولايات المتحدة الأمريكية. سي خالد صباح النور. صباح الخير، مرحبا بك في منزل بورقيبة، وأنا نعرف اللي منزل بورقيبة عندك علاقة وجدانية بها. طبعا أنا منزل بورقيبة تتسمى مدينتي الثانية، صحيح المولد نتاعي كان بمدينة قفصة، لكن التربية نتاعي والتعليم الابتدائي والثانوي كان بمنزل بورقيبة. فمنذ تقريبا 5 سنوات عمري كنت في منزل بورقيبة. في الفترة اللي خرج منها الاستعمار كان الوالد معنا التحق بمنزل بورقيبة، وكان دراستي كاملة في الابتدائي في منزل بورقيبة وفي نهج الإمام صحن الاثنين. ما استرجعت برشا صور انت جاي بحثنا الاستوديو؟ تقريبا أنا الحقيقة عندي معناها علاقة خاصة بمنزل بورقيبة من القديم، وعندي زيارات خاصة هو نقوم بها لمنزل بورقيبة. عندي عديد الأصدقاء اللي موجودين، وعندنا روابط عائلية موجودة في منزل بورقيبة، فمنزل بورقيبة دائما تقعد قريبة لي برشا. سيد الوزير، كنت مؤخرا تحديدا يومي 11 و12 نوفمبر الفارط في الفاجعة اللي عشناها الكل كتوانسة اللي حصلت في الجنوب التونسي إثر الأمطار الغزيرة والانجراف متاع المياه اللي صار في منطقة جابس. كنت سيادك في زيارة لهذه المنطقة، أيضا مشيت عزيت العائلة اللي توفات، عائلة الحرس الوطني، وأيضا السائق تاع السيارة اللي تم إنقاذه في آخر وقت، وأيضا سيد المعتمد اللي للتو مازال البحث عليه متواصل. يعني أعطينا آخر المستجدات حول هذه الزيارة. في الحقيقة أنا كنت يوم السبت الفارط في زيارة عمل للمؤسسات مؤسسات البترول والمحروقات والمجمع الكيميائي في ولاية جابس، لكن عند سماعي بالفاجعة وقعت تعليمات من السيد رئيس الحكومة للالتحاق بمركز الولاية وتنسيق الأعمال النجدة في الولاية هذيك، ومكثت فيها حتى اليومين حتى لنلتحق السيد رئيس الحكومة في الليل، جاء مباشرة من القاهرة التحق لترأس معنا لجنة الكوارث بالولاية. آخر معلومات حول السيد المعتمد المفقود؟ والله كل الوسائل موجودة للبحث عن جثة السيد المعتمد. إن شاء الله فهمتني تتمكن القوات من الأمن والحرس والجيش الكل من الحماية المدنية الحقيقة والمواطنين الكل هم مجندين للبحث. ظروف صعبة جدا، الانجراف الماء كان قوي جدا، ولهنا نحب نترحم على شهداء الواجب الوطني لأنه كانوا في مهمة رسمية لتفقد معناها التلامذة اللي كانوا محاصرين بالمياه، وإثر العودة نتاعهم وقعت الحادث هذا. حادث مؤلم جدا، والدولة دائما تقف مع أبنائها، هذا موقف رسمي معناها من الحكومة، وإن شاء الله كل الدعم للمؤسسة العسكرية والمؤسسة الأمنية اللي قاعدة تضحي في كل يوم، تقدم في تضحيات وتقدم في شهداء للبلاد الله يرحمهم. قمت شخصيا بمعية السيد الوالي لزيارة المستشفى أين زرنا الجريح واللي هو عون أمن. ثم أنه التحقنا بعائلة الشهيد وهو رئيس مركز الحرس الوطني في منزله، وعزينا معناها الحكومة، عزينا معناها العائلة نتاعو،
والحقيقة هو عنده أربع أطفال، فمعناها الواجب أن الحكومة خذت كل الاحتياطات لقيامها بواجبها نحو العائلة هذه. كما أنه معناها بالنسبة لعائلة السيد المعتمد كل القرارات اتخذت على مستوى رئاسة الحكومة لمتابعة ظروف العائلات هذوما، وإن شاء الله وربي يرحمهم مرة أخرى. فما برشا انتقادات سيد الوزير رافقة البحث على المعتمد إلى حتى الآن، يعني ما تراش أنه ما عندناش الإمكانيات الكافية في يعني الضغوطات اللي نجم نعيشوها في كوارث مشابهة للكارثة اللي عاشتها تونس، يعني نقص الإمكانيات. تراش فما إشكال في الناحية هذه؟ شوف في الحقيقة لهنا زاد لازم نقدم تحية إلى السيد الوالي والي جابس والإطارات الجهوية اللي قامت تقريبا 24 ساعة كانت مجندة لتخفيف من الأضرار اللي وقعت في الساعات الأولى، واللي هي كانت ساعات صعبة، وكانت الأمطار غزيرة جدا، والأمطار تقريبا كان المعدل نتاعها في اليومين هذوما ما يصب معناها ما ينزل في سنة كاملة. وكانت ظروف صعبة للتدخل. فالحماية المدنية كانت حاضرة والجيش كان حاضر، وحتى الهليكوبتر اللي وضعها الجيش على الذمة ما تمكنتش من تقريبا خرجت ورجعت بسرعة، لأنه الظروف المناخية ما سمحتش للطائرة للهليكوبتر تو مؤخرا بسكانير متطورة برشا قاعد تتم عملية البحث. ما زالت تتم عملية البحث، لكن الواد هذايا معناها عرضه تقريبا 500 متر والطول نتاعو 40 كيلومتر، فالظروف ما كانش تسمح الحقيقة بتدخل سريع في الفترة ذيك. مؤخرا التحقت بوزارة الطاقة والمناجم والطاقات المتجددة خلفا للسيدة هالة الشيخ روحو. يعني المدة القصيرة هذه أهم ملفات الحارقة اللي لقاها خالد قدور على الطاولة متاعه. شوف القطاع الطاقة وقطاع المناجم تقريبا قطاعين معناها عندهم أهمية كبرى في الاقتصاد الوطني، وعندهم انعكاس معناها يكون إيجابي أو سلبي هما والتطور نتاعهم على ميزانية الدولة. تعرفوا أنه معناها قطاع الطاقة تقريبا وإحنا من المهام نتاعنا الأساسية في الوزارة هذه هو ضمان تزويد البلاد بالمواد البترولية من إيسانس وغازويل والكهرباء والغاز هذايا معنا، وذلك في أحسن الظروف لجميع المناطق وبأحسن أحسن النوعية. هذا الهدف على مستوى الجودة، نحكي على مستوى الجودة، وهذا الهدف الأساسي بالنسبة للوزارة نتاعنا. الهدف الثاني هو أنه معناها معاضدة الاقتصاد الوطني في التصدير الكميات اللي زايدة على الاستهلاك الوطني، وكذلك جذب الاستثمارات الأجنبية لدعم هذم القطاعين هذوما. الهدف الثالث هو أنه تنمية مناطق الإنتاج، تنميتها بمنوال تنمية سليم يحافظ على التنمية. ونشوفوا أن التحركات الاجتماعية اللي قاعدة تقع في المناجم أو في المناطق اللي فيها الإنتاج من البترول أو الغاز أو التكرير معناها الفوسفات، كلها مناطق تقريبا متضررة من ناحية السلامة البيئية. سي خالد، كنتم عرجتم في أكثر من مناسبة على الرفع من الإنتاج مستقبلا، يعني عندكم خطط جاهزة لهذه الاستراتيجية الجديدة؟ شوف خلال السنة هذه 2017 الحقيقة القطاعين هو قطاع البترول وقطاع الفوسفات تعدى بأزمات كبيرة، وكانت الاحتجاجات والحركات الاجتماعية عطلت الإنتاج. والإنتاج بالنسبة للمحروقات تقريبا للبترول وصل معنا حتى إلى أدنى مستوياته 23,000 برميل في اليوم. ورجعنا بعد 4 احنا حاليا قديش يعني؟ 45,000 حاليا. 45,000 كنا في النصف تقريبا أي نزل، لكن أنه في 2010 2011 كنا 70,000. فالمستوى نتاعنا العادي هو 70,000 برميل في اليوم. احنا منذ شنو اللي عوقنا باش نوصل 70,000 نرجعوا للعادي؟ الحقيقة عدة أشياء. أول شيء هو النقص في الحفر. كل معناها تطوير الإنتاج لا يكون إلا الحقيقة بحفر آبار جديدة لكي نتمكنوا من رفع الإنتاج في كل المكامن. وهذه وقفت في السنوات الأخيرة تقريبا 0 آبار في العام. في المعدل تاعنا كان نحفروا في 20 بئر،
حاليا معناها منذ سنتين حفرنا تقريبا حتى بئر ما حفرناه، وذاك كان عنده سلبي، معناها كانت سلبي على الانتاج. والانعكاس هذايا نتاع نقص الانتاج كان عنده معناها انعكاس على ميزانيه الدوله. فمباشره النقص قيمناه ب 2298 مليون دينار بالنسبه للمباشر معناها في الانتاج، انعكاسات السلبيه مباشره في الانتاج، والانعكاسات معناها الغير مباشره مع بعض من تاخير المشاريع البتروليه الرفع من التكلفة وقعت تقريبا السنة هذه 928 مليون دينار تقريبا المونكا غاني، معناها الخسائر بالنسبة الخسائر اللي صارت معنا هذه السنة بالنسبة للمحروقات. لكن بالنسبة للمناجم نحكيو فقط محروقات. باش نحكيوش بعد شوية على شراكات وتعاون مع وزارات أخرى وخاصة وزارة البيئة. عندنا عدة برامج مع وزارة البيئة، وهو معناها تعامل جيد نقوم بهم. تعرفوا أن الصناعات نتاعنا الطاقية أو المناجم عندها انعكاسات بيئية ملوثة للبيئة خلينا نقول، ولذا واجب التعامل والتنسيق مع وزارة البيئة. في هذا الإطار عندنا دراسة كبيرة قاعدين نقوم بها بالنسبة للغاز دو شيست، واللي هو خذا معناها الحديث عليه كثر برشا. عندنا قبل ما الانطلاق في أي مشروع في هذا المجال هو القيام بدراسة شاملة حول التأثيرات البيئية في استغلال المكامن هذه. نحب نقول أنه بالنسبة للغاز دو شيست واللي الكلام كثر عليه إلى الآن ما عندنا حتى دراسة بالنسبة في هذا الإطار. الدراسة الوحيدة الموجودة هي دراسة قامت بها الولايات المتحدة الأمريكية بالنسبة للعالم أجمع، وحطت فيه معناها المراكز اللي موجودة فيها الغاز دو شيست. فإحنا انطلقنا في دراسة تونسية بتعاون مع خبراء أجانب، وخاصة الدراسة باش تكون تعطينا معناها فكرة على الانعكاسات البيئية في عند إنتاج هذه النوع من المحروقات. هل عندكم تقديرات للمخاطر اللي يجب تنجر على إنتاج هذا الغاز؟ طبعا هو الحقيقة كل الصناعات الملوثة عندها انعكاسات بصفة عامة، لكن ذاك علاش انطلقنا في دراسة حول التأثيرات البيئية للنوع من استخراج المكامن هذه. بوصلنا إذاعة بيئية بالأساس، حابين نسألوا على استخراج الغاز الصخري أو ما يعرف بغاز الشيست. كلام تقال برشا بخصوص استخراج النوعية من الغاز هذه وتأثيراته على البيئة والمحيط. كيفاش يتم التعامل مع هذا الموضوع في وزارتكم؟ كما قلت أنه هام جدا هو باش نكونوا الساعة نعرفوا المخزون اللي موجود. احنا ما زلنا ما نعرفوش المخزون اللي موجود لأنه ما عندناش دراسات في هذا المجال. الحاجة الثانية أنه الانعكاسات البيئية هامة جدا. قبل استغلال أي مكمن هناك بالقانون هناك دراسات بيئية لازمها تكون موجودة ويقع الاتفاق حولها، وناخذ الرخص اللازمة في هذا المجال خاصة من عند وزارة البيئة. بالنسبة لتونس الحقيقة الطاقة الشمسية معناها قطاع هام جدا واستراتيجي، لأنه طاقة الإنتاج نتاعنا بالنسبة للمحروقات ضعيفة جدا، تمثل حاليا 50% من الاستهلاك الوطني، ولذا الخيار الوحيد اللي عندنا هو تطوير الطاقات المتجددة وخاصة الطاقة الشمسية وطاقة الرياح. فالوزارة لها عدة برامج في هذا المجال وتتطلب استثمارات كبيرة جدا لأنه لتطوير هذه الصناعة الجديدة. فالإمكانيات يلزمنا إمكانيات كبيرة. ثم تقريبا منذ يومين يوم 15 نوفمبر وقع معناها لي زابيل دوفر، معناها جاونا لي سوميسيون معناها نتاع لابيل دوفر اللي قامت به الوزاره في لتطوير معناها عده مشاريع في الطاقات المتجدده. وصلتنا تقريبا ثم 69 مشارك في هذا الاطار، والوزاره ستسعى معناها لدراسه كل المطالب هذه، وان شاء الله في فتره قريبه تكون عندنا نتائج لبعث هذه المشاريع الاولى. ثم انه المطلوب هو الحقيقه تسريع انجاز برنامج الطاقات المتجدده. أعطينا فكرة عليه سي خالد تفاصيله. الطاقات المتجدة تقريبا عام 2020 لازمنا نوصلوا 12% من الاستهلاك نتاعنا يكون من الطاقات المتجدة، وهذا الحقيقة يمكن عندنا تأخير. هل نسبة مرضية 12%؟ عندنا تأخير. أنا يلزم واحد نقيمه معناها بطريقة واقعية. عندنا تأخير وسنسعى إلى التسريع هذه البرامج.
ثم أنه الهدف الثاني في 2030 هو 30% من الطاقة نتاعنا تكون متأتية من الطاقات المتجددة، والتصور نتاعنا هو التسريع في إنجاز هذه المشاريع لتحقيق هذه النسبة. حتى نبسطوا للسادة المستمعين سيد الوزير، كي نقولوا الطاقات متجددة كيفاش يعود الاستهلاك نتاع الطاقة عند المواطن العادي يعني في حياته اليومية؟ بالنسبة للمواطن ما يتمسش، لأنه كلها باش تكون في شبكة ستاك، في شبكة ستاك طبعا. يعني الفاتورة نتاعو قصدي أنا هل باش تأثر على الاستهلاك، باش ترخص الأمور نتاع استهلاك الطاقة؟ لا شوف، في المرحلة الأولى باش يكون احنا تو الاستهلاك نتاعنا نتاع الكهرباء الكل متأتي من الغاز، والغاز نستورد تقريبا ستاك تستورد في حتى توصل 58% من استهلاك ستاك لتوليد الكهرباء لأنه بالغاز، وهذا نخلصوا فيه بالعملة الصعبة، نجيبوا فيه معناها من الخارج. اليوم شو نصنعوه في بلادنا بالطاقات المتجددة؟ إن شاء الله لا موش الكل، ما نجموش بنسبة معينة لأنه الطاقات التكنولوجيا حاليا لا تسمح بتطوير الطاقات المتجددة على كامل اليوم. أنه وقت نحكيه على الشمس معناها تعرفوا في الليل ما ثم الشمس، التكنولوجيا ما زالت ما وصلتش إلى حد لتخزين هذه الطاقة لاستعمالها في الليل. وهذه هي الإشكالية اللي موجودة، لأن وقت نقولوا نخدموا مثلا 10 ساعات في اليوم طاقة شمسية، فعنا احنا نعملوا الوحدات تكون مركزة دائما على مركزة، لكن هي باش تشتغل إلا 10 ساعات في اليوم، معناها ثم 14 ساعة ما هيش تشتغل، وهذاك ستامونكا غني. التكنولوجيا حتى على مستوى العالم ما زالت ما تطورتش لتخزين الطاقات المتجددة، وهذه هي الإشكالية، هي في حد ذاته هذه هي الإشكالية. بالنسبة للرياح نفس الشيء، عندما ما يكونش ثم ريح أو في الصائفة، عندما معناها احنا عندنا لو بيك هذا اللي يجينا في الصيف، معناها اللي فيه استهلاك كبير واللي هو يوضع إشكالية كبيرة بالنسبة للستاج. السنة الفارطة وصلنا تقريبا البيك 4025 ميجا وات، ومتوقع أنه هذه السنة الصائفة تاع 2018 يوصل حتى 4200 ميجا وات، وهي أرقام الحقيقة يلزم الاستعداد بها في أحسن الظروف لتمكين معناها جميع المواطنين في جميع المناطق من عندهم الكهرباء. ولو النسبة مش كبيرة سيد الوزير، لكن هل فما انعكاس إيجابي على الأسعار نتاع الطاقة في تونس غدوة؟ شوف اليوم ما زلنا ما نجموش نقولوا انعكاس، لانه يلزم الساعه تطوير، ثم استثمارات كبيره جدا باش تقع. اذا ما نجموش نحكيوا على الاسعار، لانه الاسعار سوبونسيوني، ما زالت معناها الاسعار مدعمه. نهار اللي نوصلوا معناها الاسعار ماهيش مدعمه وتكون الطاقات المتجدده بنسبه كبيره، وقتها نحسوا بفاتوره اخرى. لكن في الوقت الحالي ماهوش ممكن نتكلموا عن الموضوع هذا، لانه استثمارات كبيره في لإنجاز هذه المشاريع. استيج سيد الوزير أو الشركة الوطنية للكهرباء والغاز تعيش وضعية صعيبة برشا أمام عدم خلاص مستحقاتها من عديد القطاعات اللي بلغت اليوم 1100 مليون دينار، يعني رقم ضخم. في عدة مناسبات كنت نفيت وجود نية للتفويت في ستيج، يعني ستيج ماش تمشي للخوصة حسب ما صرحت به في أكثر من مناسبة. كيفاش تقع معالجة الديون متاع ستيج، وكيفاش يمكن للشركة هذه إنقاذها؟ شوف ستيج معناها تلعب في دور استراتيجي في البلاد، وما ينجم فيه حتى إنسان. نسبة التنوير في البلاد وصلت 99.9%، هذا يرجع الفضل فيه للستاج. وفي الصائفة الفارطة قامت الستاج وأعوان الستاج بمجهودات كبيرة معناها تكون أن الكهرباء ما تتقصش في بلادنا الكل، وهذا مهما كانت الظروف الطبيعية وتشوف المجهودات اللي قاموا بها في الشمال الغربي. تو يمكن فما حتى شكون توفى الله يرحمه مؤخرا، شكون حتى في جابس التومبات الاخرانيه فهمتني، وقع معنا حتى وفاة معناها عون يتعاون مع ستاج هو معناها في الحقيقه وقت يرجعوا في الضوء. فالدور الكبير اللي قاعده تقوم به بالستاج، والحقيقه لهنا ثم عده ادارات كالخواص، موجوده الخواص والمواطنين، تقريبا 560 مليون دينار ماهيش خالصه من عند الصناعات الصغرى والمواطنين. ثم النصف تقريبا جاي زاد من مختلف الهياكل الاخرى، الوزارات والمؤسسات، مؤسسات عموميه ماهيش قاعده زاد تدفع في مستحقات الستاج. كيفاش يقع المعالجه تاع الموضوع هذا سيد؟ وهذا وقع اخلال الحقيقه بالنسبه في توازنات الستاج. على مستوى الحكومه قمنا تقريبا تو مده اسبوعين باجتماع يخص معناها البلديات. ايضا انه حتى البلديات
ماهيش قاعده تخلص. التنوير العمومي، التنوير العمومي والبلديات اللي عندها صعوبات، ماهيش البلديات الكل زاد راهو ما نعموش معناها، لانه ثم بلديات قاعده تقوم معناها بالخلاص نتاعها، خلاص المستحقات نتاعها. وثم شركات الحقيقه شركات عموميه زاد ماهيش قاعده تقوم بالخلاص نتاعها، واللي عندها صعوبات ايضا الشركات العموميه ذي، لانه ما تخلص، لانه عندها صعوبات ماليه. فالدوله هي اللي قاعده تتحمل المسؤوليه في هذا الاطار، لكن الكلفه راهي كبيره جدا. بالطبيعه ما نحكيوش على قطع الكهرباء على المؤسسات هذه، تبقى المعالجه هل شكون على مراحل ام بشكون اعاده جدوله الديون، كيفاش بالضبط شيخ؟ طبعا طلبنا من كل المتدخلين وخاصه الاقتصاديين اعاده الجدوله مع ستيج، وستيج مستعده لاعاده جدوله كل الديون بالنسبه للمؤسسات او للمواطنين، حتى المواطنين معناها اللي يرى انه معناها تمكن ستاج من مراجعه وتعديل وايضا معناها اشلوني معناها اعاده جدوله، فستاج دائما مستعده لهذا. فما رقم عمل حرك الراي العام في الايامات الاخيره اللي هو يهم المساجد اللي بالغت الديون نتاعها 18.5 مليون دينار كاستهلاك للكهرباء حسب ما صرح به السيد وزير الشؤون الدينيه السيد احمد عظوم. هل سيقع التعامل بصفه استثنائيه مع المساجد ام اعتبارها كمرافق عموميه؟ شوف، هي احنا راسلنا جميع الوزارات وجميع الهياكل باش تخلص المستحقات للستيك، هذا مبدا مشينا عليه، عندنا جميع الهياكل كيف لهنا انتم تعرضتوا للمساجد، لكن احنا عندنا المستشفيات وعندها حساسيه سيد الوزير. عندنا المستشفيات المستشفيات هل ممكن معنا قطع الكهرباء على المستشفيات؟ فهو غير ممكن. هل ممكن قطع الكهرباء على المدارس؟ غير ممكن. ثم عدة مؤسسات معناها غير ممكن قطع الكهرباء عليها بما فيهم المساجد، لكن الدولة تراعي ظروف كل القطاعات معناها، والدولة سياستها تمس تحافظ على كل القطاعات نتاعها، ما ثماش قطاع معناها نميزوه على القطاعات الأخرى، لكن ثم قطاعات حساسة لا يمكن معناها الحق قطع الكهرباء فيها. قبل ما نسكر ملف ستيك زيد تأكد لنا سيد الوزير ما فماش نية الخوصصة بالنسبة للستيك؟ لا، بالنسبة أنا قلت أم يبقى الموضوع مطروح؟ أنه لا ماهوش مطروح بالكل الموضوع هذايا. قلت أنه ستيك معناها والكهرباء قطاع استراتيجي بالنسبة لتونس، بالنسبة للمواطنين الكل. هل يمكن اليوم نقولوا ثم مواطن ينجم يعيش من غير الكهرباء؟ غير ممكن. غير ممكن هذايا بالكل. ولذا الدولة بعمرها ما طرحت الموضوع هذايا، والحكومة بعمرها ما تناقشت وإلا جبدت الفكرة هذه. فكرة جبدت في الإعلام تناولها، لكن بالنسبة للحكومة المجال هذايا مش مطروح بالكل. مشروع تنمية الصحراء أو ما يعرف بعمق الصحراء اللي أعلن عليه سيد رئيس الحكومة مؤخرا، وين وصلت الاستعداد لهذا المشروع؟ شوف، هو الحقيقة ثم عدة مشاريع كبرى، والمشاريع الكبرى هي اللي تسمح برفع النمو. والصحراء هي الصحراء نتاعنا تقريبا عندها معناها تمثل بين 20% من المساحة. احنا منين ناخذوها؟ كان ناخذوها معناها نضم ولاية قبلي وولاية مدنين وولاية تطاوين، فهي تكون معناها نسبة كبيرة تقريبا توصل حتى 40% من المساحة نتاع البلاد. وهو مجال معناها فارغ، معناها خاصة في جنوب تطاوين مجال معناها فارغ، سي ان اسباس فيرج اللي يسمح لنجم يكون برافعة للتنمية بالنسبة للبلاد الكل، لأنه فيها ثم معناها خيرات يمكن استغلالها، ثم طاقة شمسية يمكن استغلالها، ثم مياه جوفية يمكن استغلالها لتنمية مناطق فلاحية، وحتى مراكز البحوث في مناطق الصحراء واللي هي معناها هامة جدا. فالبرنامج اللي قدمه السيد رئيس الحكومة هو أنه تنمية مستدامة في المناطق هذه بخلق معناها موارد للمواطنين، خلق فلاحة بيولوجية صحراوية، وإنشاء عدة محطات كهرباء بالطاقات المتجددة. هل تم وضع رزنامة للإنجاز؟ طبعا وقع وضع رزنامة، لأنه الساعة أهم حاجة هو الانفراستركتور، معناها البنية التحتية. نعرفوا أنه معناها حتى الطرقات ماهيش موجودة، الربط الكهربائي ماهوش موجود، فالبنية التحتية معناها هامة جدا في هي الأساسية للتنمية هذه المناطق. ورجعنا حاليا منذ تقريبا أسابيع رجعنا إلى
الى المستوى اللي بدينا فيه اول السنه 45,000 برميل. ما نحكيش على نزول البترول، نزول الكميات منذ 2010 كانوا 70,000، حاليا المعدل نتاعنا يمشي 45. هذا اول حاجه من جراء الرخص، ما عطيناش رخص جديده، ثم نقص حفر الابار كان عنده تاثير، هذا هو التاثير السلبي اللي وقع، وخاصه الارتيكل 13 نتاع الدستور اللي ما خلاش معناها الاداره تواصل، عطل يعني السير العادي الاداري. 2017 الحقيقه شو في الفصل هذا حتى نذكر المستمعين؟ في 2017 تمكنت الاداره مع مجلس نواب الشعب لايجاد طريقه للاسراع باعطاء معناها تراخيص جديده، وقع معناها يعني التراخيص اصبحت ترجع الى مجلس النواب للمصادقه. طبعا هذاك هو يقول لك معناها ترجع لمجلس النواب للمصادقه، فوقع معناها ايجاد حل الحقيقه مع لجنه الطاقه، وان شاء الله فهمتي نكملوا نعطيو عده رخص اخرى لتمكين المؤسسات من الحفر وتطوير الحقول. واحنا نحكيو على ايقاف الانتاج والتداعيات نتاعو على الاقتصاد، خلينا نحكيو على الفوسفات كيف لانه من المتضررين الكبار في الاقتصاد التونسي هو انتاج الفوسفات والتوقف نتاعو. التكلفه نتاع توقف انتاج الفوسفات قديش في تونس تقريبا؟ انا ما عطيتكش التكلفه نتاع البترول. هي البترول مش الفوسفات. اي ما عطيتكش التكلفه الحقيقه هذه السنه، لانه حكيت الساعه النقص من 2010 لتوا، لكن هذه السنه بالذات وقع منها ايقاف الانتاج في عده حقول اثر التحركات الاجتماعيه اللي وقعت في بعض المناطق، وقلت انه من 45,000 نزلنا الى 23,000 تقريبا مده 4 اشهر، والانعكاس كان واضح على الانتاج تقريبا 296 مليون دينار انتاج هذا مباشره. ثم تاخير في انجاز مشروع نواره للغاز تكلف ب 450 مليون دينار تقريبا، هذا تأخير أكثر من 6 أشهر. والانعكاسات المباشرة والغير مباشرة يمكن توصل معنا حتى 926 مليون دينار معنا هذه السنة. أعطينا الشيفر جلوبال سيد الوزير، قداش خسرنا من إيقاف البترول في تونس؟ هذا اللي قلت لك 926 مليون دينار. هذا بالنسبة للبترول. جيو توا بالنسبة للفوسفات. الفوسفات نفس الشيء، عدة مشاكل موجودة في منطقة الإنتاج ومنطقة زاد التكرير الفوسفات اللي موجودة في جابس وفي صفاقس. فالنقص الانتاج الحقيقه انطلقنا باش تبدا عندنا فكره، هو الكاباسيتي معناها طاقه الانتاج نجم توصل حتى ل 8.5 مليون طن، وهذا وصلنا له في 2010. حاليا معناها الانتاج هذه السنه حتى لاخر اكتوبر وصلنا ل 3.8 مليون طن، وهي نسبه تقريبا فيها زياده ب 30% على السنه الفارطه، لكن غير كافي. تحسن مقارنة بالسنة الفارطة، لكن يبقى دائما غير كافي للوصول إلى الإنتاج معناها اللي العادي اللي كنا فيه. نكملوا هذه السنة تقريبا ب 4.3 4.5 احنا والايامات اللي ما زالت معناها ورجوع الانتاج الى معناها مستواه العادي، وان شاء الله معناها السنه القادمه نجموا نتمكنوا من تحسين وتطوير اكثر للانتاج. لكن رجوع الانتاج وحده ما كفاش، لانه خسرنا برشا اسواق في الفوسفات. طبعا خسرنا برشا اسواق. الريكوبيراسيون نتاعها يعني اعاده الرجوع لها، لانه حتى يرجع عندكم مساعي. احنا حاليا معناها نوفروا في الفوسفات السوق الوطنيه قبل كل شيء، لانه احنا ما نقعدوش نستوردوا تطوير الفلاحه باش ما نوصلوش معناها نستوردوا، لكن معناها الانتاج نتاعنا دوب ما يرجع ما زالت عندنا اسواق تقليديه صغيره قاعدين نكملوا معاها، لكن ان شاء الله كيف نتمكنوا من ارجاع الانتاج يكون معناها نعاودوا نرجعوا للسوق العالميه من جديد، ونعاودوا نشوفوا معناها كيفاش نجموا ناخذوا معناها نسبة من هذه الأسواق التقليدية بالنسبة لتونس. السوق العالمية عندها دائما الثقة نتاع الفوسفات تونس؟ طبعا دائما عندنا أصدقاء الحقيقة موجودين، وعندنا معناها عندنا معاملات مع دول معناها تقليدية معنا، وعلاقات قديمة، وشركة فوسفات ولا المجمع الكيميائي عندهم استثمارات موجودة معناها بشراكة مع هذه الدول، وهذاك علاش نجموا نكملوا نتعاملوا معهم. الناس اليوم تتساءل، برميل البترول دونك كان في $54 وعليه بنات الميزانية بتاع 2018، اليوم $64 يعني بزيادة $10. هل باش يكون عنده تأثير على ميزانية 2018؟ طبعا تأثير. وكيفاش حضرتوا لواحكم للتداعيات هذه؟ طبعا اسوام اسعار البرميل البترول عندها انعكاسات
سلبيه، صعودها عندها انعكاسات سلبيه مباشره على ميزانيه الدوله. لكن في انخفاضها قبل ما كانش عنده تداعيات ايضا على صحيح لا لكن يعني المواطن يتسائل زاد بكري تبنيت على $54 لكن وصل البرميل الى اقل من $30 وما شفناش تغير على مستوى بيع المحروقات مثلا في تونس. لا هو ال 54 موجوده السنه القادمه. 2017 الميزانيه كانت معموله على $50 وكملنا السنه ب 53 وهذاك علاش معناها كان الدعم اللي موجود معناها بالنسبه للمحروقات والكهرباء والغاز من الاول الميزانيه الاولى نتاع 2017 650 مليون دينار. والقانون التكميلي للميزانيه اللي وقع خلال الايامات الفارطه عاودنا مراجعه انه الدعم وصل 1550 مليون دينار. هذا الدعم بالنسبه ل 2017. تحكي انه دونك في السنه هذه النزول نتاع وقعت مره ثم آلية اوتوماتيكيه لمراجعه الاسعار. مراجعه الاسعار في الصعود والا في النقصان. المراجعه تقع دائما ب 5%. 5% تكون بالصعود او بالنزول 5%، ما تكونش اكثر من 5% ولو حتى الاسعار تطلع اكثر والا تنقص اكثر. جوستومون المواطن ديما يتساءل علاش حتى في البلدان الاوروبيه وحتى يعني البلدان اللي خارج تونس يقول لك اذا كان يهبط البترول اوتوماتيكمون سعر المحروقات يقع المراجعه نتاعو، الا في تونس اذا كان ارتفع ما عادش يرجع السوم نتاع المحروقات في تونس. علاش؟ سامحني هو مرتين وقعت مراجعه سوم يعني بطفيف يعني بارقام طفيفه مش حسب علاش انتظارات. هو حتى الصعود يا اخي نزيدوا في 50 مليم معناها هذاك علاش. لكن كي تزيد 50 مليم ما عادش ترجع سيد الوزير يعني مشيت في تصاعد. مرتين في ناخذوا الفتره الاخيره الكل مرتين في تونس يقع مراجعه الاسعار باللوطه. لكن علاش هذا ما يقعش؟ لانه ما وصلناش حقيقه الاسعار، لانه الاسعار ما زالت مدعمه. وقت نوصلوا لحقيقه الاسعار تولي تنجم تهبط. لانه الى الان قلت انه الدعم، انا قدمت الدعم الرقم قلت 1550 مليون دينار، فالدعم مازال كبير. وقتاش تنجم تخفض؟ وقت تبدا عندك حقيقه الاسعار. احنا ما وصلناش بالكل في فتره يعني صغيرة. حقيقه الاسعار معناه يكون السعر اللي موجود في البامب اللي يمشي ياخذه المواطن يمشي معناها يمشي مع سعر البرميل، واللي هو البرميل تقريبا 159 لتر. معناها هذا تقريبا البرميل. لكن دائما الاسعار نتاعنا مازال تحت الواحد، لان وقت نحكوا السعر نتاع البرميل راهو نحكوا عليه بروت، معناها يلزموا بعد تكرير خام يلزم تكريره كما تكريره في الرافينري تاع بنزرت فيه مصروف، يعني مصروف كبير طبعا. فيه معناها تقريبا الدوبل يكون راهو معناها، والنقل نتاعو والخزن نتاعو والزاديتيف اللي يزيدوهم له، فيها خدمه كبيره. دونك ثم اسعار اخرى حاجات اخرى دوتر شارج ينزادوا، وهذاك علاش معناه السعر ما زال ما تمكناش. هذا نحكي على المحروقات فيها دعم كبير. لكن ما ننساوش دبوس الغاز. لحظة بركة، فما نية في رفع الأسعار في 2018؟ لأن هناك أنباء قاعدة تورد الآن أنه هناك نية رفع أسعار المحروقات والغاز في ميزانية 2018. شوف، ميزانية 2018 تقدمت لمجلس نواب الشعب، وقاعد النقاش قاعد يقع فيه، قاعد تقع في وسط اللجان حاليا، والأسبوع القادم تنطلق الجلسات العامة في الميزانية. وهذه موجودة اقتراحات بالنسبة للميزانية، لأنه كما قلت راهو التعديل عنده انعكاس كبير على الميزانية، فالقرارات هذه ما تتخذها كان على مستوى معناها كبير. وقلت أنا أنه موجودة آلية للتعديل الأوتوماتيكي بالنسبة للأسعار هذه، لكن إلى الآن ما القرار ما اتخذاش، لكن كل شيء وارد. نحكي على دبوس الغاز، نقصيتك على حديثك. يعني الغاز أيضا باش يشملوا نفس الزيادات ونفس يعني التمشي بالنسبة كيما المحروقات؟ لا مش كيف، لأنه الغاز هو دعم إلى الفئات الضعيفة، والحكومة عنده بعد اجتماعي كبير. والحكومة في برنامجها اللي قدمته إلى مجلس نواب الشعب في الميزانية الجديدة راعت معنا كل الظروف الاجتماعية للفئات المحتاجة، ولذا دبوس الغاز ما فيهاش معناها إمكانية لرفع هذا، لأنه تمس
الطبقات الاجتماعيه ضعيفه. حتى ليسونس سيد الوزير، راهو ليسونس دي يستعملوا فيه الناس باش يتنقلوا يخدموا، وفما حتى مواطنين يعني الحاله نتاعهم مش يعني متميزه باش يجموا يصرفوا بالاسعار الجديده اللي فيها ارتفاع في اسعار المحروقات. ماهوش كيف الحقيقه ما نجموش نقارنوا ليسونس نتاع السيارات كما الغاز ونحكي على قاروت الغاز، لان قاروت الغاز توصل الى كل الاماكن خاصة في المناطق الشمال. لهنا نعطي برك بعض الأرقام باش نكونوا نعرفوا أنه دبوس الغاز البيع نتاعها تقريبا 7400 والدعم فيها تقريبا 14000 دعم. 14 دينار دعم في دبوس الغاز واحدة. معناها تشوف المجهودات اللي قاعدة تقوم بها الدولة، والدولة باش تحرص دائما على مواصلة هذا المجهود في الأشياء هذه. ماهوش نفس الشيء، ماهوش نفس الطبقة الشعبية اللي تستهلك الغاز أكيد. اللي هي تستهلك الليسانس. عندكم شي واحنا نحكيو على الطبقات الشعبية، عندكم شي إجراءات استثنائية واحنا في بداية موسم الشتاء بالنسبة للمناطق الشمالية الغربية اللي عملنا ولا عاشت صعوبات كبيرة معناتها؟ شفنا تساقط الثلوج وين أدى بالعائلات اللي موجودة خاصة في الشمال الغربي، نحكي عين دراهم، تبارقة، جندوبة وغيره من المناطق هذه. شوف خلال الفترة الأخيرة رئيس الحكومة قام باجتماع وزاري مضيق في هذا الموضوع لتفادي كل الإشكاليات المطروحة في منطقة الشمال الغربي بالنسبة لفصل الشتاء. ثم إجراءات استباقية يعني. ثم إجراءات استباقية وقع معناها أخذ كل الاحتياطات لهذه التطورات. شفنا أنه معناها الايامات هذه الاسبوع الفارط حتى الامطار كيف نزلت ووقعت ثم عده قرارات استثنائيه اتخذت. بالنسبه لنا نحن ثم هذا تصور كامل بالنسبه للوزاره التجهيز، وزاره الفلاحه، وزاره الشؤون الاجتماعيه، وزاره الطاقه، ووزاره الداخليه، كل الوزارات كانت حاضره واخذت معنا احتياطات اللازمه في هذا الاطار. بالنسبه لنا نحن الشيئين اللي معناها خذيناهم واخذنا فيهم عدة احتياطات هو الكهرباء. اول حاجه. بالنسبه للستاج قامت بمراقبه جميع الخطوط اللي موجوده في المنطقه ذيك، والفرق نتاع ستاج حاضره للتدخل في اقرب الاوقات. يعني فما خطه كامله. بالنسبه لقوارير الغاز وقع معناها زاد ايجاد كميات استثنائيه بالنسبه للمناطق الشمال وخاصه المناطق البعيده. ثم على المدى المتوسط وسيقع انشاء معناها خزن للغاز في تالا، وهذا معناها بزوز مليون دينار تقريبا، وباش تقوم به عجيل معناها الشركه الوطنيه لتوزيع البترول هي اللي باش تنشأ هذا المخزن في تالا. ثم هناك أني قاعدين نبحثوا على المكان اللي باش ننتجوا فيه معناها مخزن ثاني في ولايات معناها تكون أكثر في الشمال، معناها ولاية جندوبة ولا الكاف في المناطق هذيك. معناها زلنا نشوفوا في المنطقة بالضبط اللي يكون فيها معنا افضل مكان للتخزين هذا. ثم نية مدهم بشبكه الغاز، يعني شبكه الغاز الطبيعي، لان ذات اولويه المناطق هذه، مناطق الشمال الغربي. انتم كوزاره حتى في السنوات القادمه في الخطط نتاعكم ان تكون ذات اولويه لمدها بشبكه الغاز الطبيعي حتى نحيو المشاكل هذه نتاع التخزين وغيره. شوف عندنا البرنامج موجود عند ستاج باش تكون معناها بأنبوب يجي من شيرة من ولاية القصرين، ومن ثم انبوب الغاز الجزائري اللي يمر معناها لإيطاليا باش يكون مربوط ثم كما اون بوكل توصل حتى البنزرت وتتعدى على كل ولايات الشمال. هذايا معناها اللي تزويد المناطق هذه بالغاز، ثم انه لتزويد زاد المناطق الصناعيه. ثم مشروع زاد لمحطة كهرباء بولاية بنزرت معناها، والمحطة هذه يلزمنا نمدوها بالغاز. الأماكن قاعدين نشوف هذا ينطلق المشروع بعد بنزرت ولا مازال؟ لا مازال 2018 لا لزمنا 2018 نلوجوا على المكان. الآن ما لقيناش معناها المكان، لأنه المكان الاختيار تاع مكان تاع محطة توليد كهرباء واللي هو استثمار ب1000 مليار تقريبا معناها، وهو لازم لأنه التزويد، لأنه محطة الكهرباء تكون موزعة على التراب الوطني كلها. ولهنا القرار تخذ أنه إنشاء محطة كهرباء توليد كهرباء في ولاية بنزرت. لكن ما تعرفوا معناها الإشكاليات كبيرة ياسر في الأراضي. إيجاد أرض، أول حاجة تكون أرض ما يكونش فيها الزلازل، أرض تكون معناها قريبة من البحر، فعدة معطيات فما معطيات تقنية يعني فنية تكون، والأرض تكون أرض صلبة. فالبحث معناها قاعدين الحقيقة مع الاختيار وقع على 3 أماكن 3 بولاية بنزرت
ونشوفوا مع أملاك الدولة الطريقة الأمثل لإيجاد، لأنه يلزم المحطة ذي تقريبا يلزمها 40 هكتار، معناها 40 هكتار. ولهنا قلت أنه حتى الكوندويت نتاع الغاز واللي هو مشروع راهو قاعد يمشي ما ينفيش القوارير الغاز، لأنه في المناطق الجبلية والمناطق هذوما الجبلية والمناطق البعيدة يلزم قوارير الغاز دائما استعمالها موجود ضروري طبعا. ضروري. سيد خالد قدور وزير الطاقة والمناجم والطاقات المجددة، نحكي معك على قانون الطوارئ الاقتصادية واللي كنت دعيت له في مجلس النواب، دعيت النواب إلى المصادقة على المشروع هذا، مشروع قانون الطوارئ الاقتصادية. شنو نقصدوا به بالضبط سي خالد؟ شوف، احنا القطاع اللي عندنا في الوزاره، القطاعات هو اللي عندنا في الوزاره قطاعات هامه جدا وتستوجب معنا استثمارات كبيره ياسر. الاستثمارات هذه الدوله ما عندهاش القدره لاستثمار. تو قلت تعطيت مثال انا منذ حين انه محطه واحده لتوليد الكهرباء 1000 مليار. احنا حشتنا بثلاثه محطات. هذا معناها مثال وتاع 3 محطات. نحكي راهو في الافاق القريبه، لانه القرار اللي تاخذه باش تبني محطه كهرباء يحب لك 5 سنين. تاخذوا اليوم القرار باش تنجم توصل انت، يعني فما بيروقراطيه اداريه تعطل الامور، بيروقراطيه ثم على مستوى التشريعي وعلى مستوى البحث على الاستثمارات زاد ماهيش بالسهوله، جلب المستثمرين، جذب المستثمرين والكل ماهيش بالسهوله. ثم مشاريع كبيره مثلا في الشمال، مشروع سراورتان تطوير الفوسفات في سراورتان تقريبا التكلفه نتاعو 3000 مليار. منين كيفاش احنا باش نجبدوا المستثمرين في هذا المجال؟ البحث عن شريك استراتيجي في هذا الميدان ماهيش بالسهوله، ماهيش القوانين الحاليه ما تسمحش للمفاوضات والتفاوض مع الممولين لهذه المشاريع. والممولين هذوما ما همش موجودين بصفه، راهو نلقاهم في الاماكن الكل معروفه، معناها الاماكن اللي موجوده فيهم المستثمرين هذوما. وهذا يلزمنا شويه معناها لدفع الاستثمارات هذه في اقرب الاوقات. وعملت دول اخرى بالاسراع بالتنميه، عملت الحقيقه عده تسهيلات اللي جذب المستثمرين هذوما. واهم العناصر تاع القانون هذا، قانون الطوارئ الاقتصاديه، فاش تمثل بالضبط؟ هو اللي تسهيل، معناها تسهيل جذب المستثمرين، تاخذ مرونه اكثر على مستوى التشريع اكثر، لكن بكل شفافيه. مش معناها طبعا بكل شفافيه، لكن مرونه اكثر. تشوفوا معناها حاليا معناها التعقيدات الاداريه موجوده بكثره، واللي هي تكبل. اذا نحبوا نسرعوا بالمشاريع لازمنا نشوفوا معناها كيفاش معناها التسهيل في هذا الإطار. ملف الثروات النفطية والطاقية وكيفية استغلالها سيد الوزير، تحوم عليها شبهات فساد وتجاذبات وعديد من التساؤلات، والبوليغامية اللي خذتها مع الفترة الأخيرة في تونس. وتفيد برشا دراسات قام بها الاتحاد العام التونسي للشغل أن الاستقلالية الطاقية تراجعت من 93% في 2010 إلى 59% في 2016. تعليقكم سيد الوزير؟ صحيح، الاستقلالية الطاقية تراجعت، وهذه هي المؤشرات اللي عند الوزارة. والسنة القادمة يمكن نوصلوا حتى 50. شنو الأسباب؟ الأسباب لأنه نقص في الإنتاج، وتطور الاستهلاك، لأنه مع تطور المجتمع وتطور الاقتصاد الاستهلاك الطاقة يكثر. استهلاك الطاقة وقت نقولوا راهو الكل كهرباء وغاز الكل مع بعضه. فهذا معناها هذه أشياء معناها يلزم دعم الموارد الوطنية. أهم شيء هو معناها يلزم تشوفوا معناها كيفاش تمكنوا من دعم الموارد الوطنية في الغاز وفي البترول. هذا ثم كيفية جذب زاد المستثمرين. قلت أنا أنه الاستثمارات كبيرة، كيفية جذب معناها تحسين جاذبية تونس في هذا الميدان، وهو معناها الحقيقة من الأهداف الرئيسية، لأنه حاليا معناها ما كل الشركات الكبرى تقريبا غادرت تونس. هنا يزني باش نسألك على المؤشرات الرئيسية المستقبلية، حتى ولو قراءة يعني استشرافية لكم انتم كوزير للطاقة. هل الأرقام مفزعة في المستقبل القريب على مستوى الطاقة في تونس؟ شنو المؤشرات اللي تحملوها نجم نقدموها للسادة المستمعين؟ شوف، الطاقة معناها يعني الهروب مربوط بها المؤشرات، يعني ايش عندكم؟ الطاقة معناها عندها معناها انعكاس على منوال التنمية بصفة كبيرة. عندك حاجتين يمكن للتنمية ما نجموش نستغنوا عليهم، هي الطاقة والمياه. ما غير هذم الزوز الموارد هذوما منوال التنمية يكون صعب جدا.
اكيد. فهذم يلزم العمل معناه وضع خطط لتطوير هذم، خاصة بالنسبة لنا احنا الطاقة قلنا أنه ماشيين في الطاقات المتجددة. ثم التحكم في الطاقة زاد هام جدا، يلزم باش نقصوا الاستهلاك، ثم إمكانيات كبيرة لتنقيص الاستهلاك، وثم معناها حتى ثقافة استهلاكية. عندكم خطة في المجال هذا؟ عندنا خطة لنقوم بحملة توعوية لترشيد استهلاك الطاقة، وهي هامة جدا وفيها عدة محاور. هي الحقيقة تهم عدة محاور، معناها في عدة محاور في هذا. ثم أنه يلزمنا نواصلوا زاد البحث والاستكشاف في مجال المحروقات. ثم الحاجة الأخرى أنه يلزم يكون عندنا اقتصاد جيد اللي يسمح مستقر اللي يسمح زاد بجذب المستثمرين، ويسمح أنه بإيجاد معناها إمكانيات مادية لدفع الفاتورة هذه نتاع الطاقة. سيد الوزير، أشرفت على العديد من الدراسات في مجال المشاريع الاستراتيجية حول الطاقة والمحروقات بالولايات المتحدة. فما مشاريع متاع شراكات بين الوزارة ونظيراتها في الدول الغربية والأجنبية بصفة عامة؟ شوف، احنا عندنا عدة شراكات مع عدة دول الحقيقة. هنا عندنا خاصة في الطاقات المتجددة. في الطاقات المتجددة عندنا اتفاقيات مع ألمانيا، عندنا اتفاقيات مع إيطاليا، عندنا اتفاقيات مع فرنسا، مع إسبانيا. وانتم المراوح اللي موجودة لهنا في الطريق تاع بنزرت الكشابطة والعالية، هذوك كل المشاريع قمنا بها مع بالتعاون مع اسبانيا. فعندنا عدة شراكات معناها قايمين بها في هذا المجال. ولا نحكي على البلدان الأجنبية، فما أرقام مفزعة حول هجرة الأدمغة من بلادنا نحو الخارج، وخاصة في مجال الطاقة. فما برشا كفاءات تونسية غادرت تونس ما بعد الثورة في مجال الطاقة. شنو تعليقكم أنتم سيد الوزير؟ شوف، الظروف اللي مرينا بها صعبة، والشركات نقصت من الأشغال نتاعها، فالإطارات اللي موجودة معناها طبعا الظروف ما كانتش تسمح باش يواصلوا هنا. وفي الحقيقة أنا مانيش ضد معناها اللي نجم يلقى إمكانياته فهو حر معناها على يمشي فين يحب، لكن احنا الحاجة الهامة أنه احنا نحسنوا ظروف العمل لجاذبية معناها الإطارات التونسية والخبرات التونسية في هذا الميدان. أنتم سلمتوا الوزارة تقريبا منذ شهرين. الأهداف المرسومة عنكم في 2018 لو كان نلخصوها سيد الوزير؟ الأهداف هو أول حاجة هو تحسين الإنتاج والرفع من الإنتاج، الرفع وتحسينه، ومعناها يكون معناها على الأقل نحافظوا على المستوى اللي موجود الحالي، على الأقل معناها قبل الانطلاق في تطوير الإنتاج نحافظوا على المستويات اللي موجودة حاليا. ثم أنه وضع خطة لتحسين جاذبية المستثمرين في الميدان هذا. الثالثة أنه التطوير معناها تطوير المشاريع البيئية في كل المراكز الإنتاج بمختلف في الولايات. هذه معناها الأهداف الرئيسية بالنسبة لنا بالنسبة للفترة القادمة. نختم بسؤال يهم ولاية بنزرت في الطاقات المتجددة. هل عندكم برامج في 2018 تهم ولاية بنزرت؟ تقريبا ولاية بنزرت تعرفوا أنه فيها معناها المناطق فيها الرياح، وموجودة في أوتيك، في الكشابطة، في سيد علي الشباب، في متلين. كلها مشاريع الحقيقة، وإن شاء الله نثمنوها، وإن شاء الله تكون معناها يكون معناها إمكانية تطوير هذه الطاقات، طاقة الرياح في المناطق الجبلية هذيك. وإن شاء الله ما تكون عندي زيارة رسمية بالنسبة للمناطق هذه في أقرب الوقت مع شركائنا اللي هما قلت شركاء أجانب باش نكونوا معناها يكونوا معنا، ونجاح هذه المشاريع تسمح لنا بتطوير مشاريع أخرى في المنطقة. سعداء جدا باستقبالك في راديو كشان FM. شكرا ليك سيد خالد قدور وزير الطاقة والمناجم والطاقات المتجددة. شكرا لكم على قبولكم الدعوة. هكا نوصلوا إلى نهاية لازم لليوم.